السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في قناة جيهان. نتمنىكم تكونوا بخير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله غنقترح عليكم قرص اولا قراش البلديين كيجيو مفشفشين لذاذ وزوينين بزاف بواحد الطريقه بالزربه كيوجدوا كيخمروا، حيت كما كنعرفوا السر ديال القراشل كيكون 50% النجاح ديالهم من الخميره، خاصهم يخمروا مزيان. ودابا مع الحال بارد ما كيتعطلوا لينا في الخميره. غنقترح عليكم واحد الطريقه اللي غادي توجدوهم وطيبوهم ويخمروا كل شيء في قل من نص ساعه. خليكم معايا، تبعوا معايا الفيديو حتى الاخير باش تشوفوا المكونات وطريقه التحضير. بسم الله على بركه الله. غادي ناخذ هنا طنجره الضغط، غادا ندير فيها 5 الكيسان ديال دقيق الفورص، يكونوا معامرينش بزاف، 100 غرام في كل واحد، يعني 500 غرام ديال دقيق الفورص. غادا نزيد عليهم نص كاس ديال السكر سنيده، ربع كاس ديال زيت نباتيه، بياض بيضه والصفار ديالها غادا نخليه حتى من بعد وندهنوا به القرص ديالنا. معلقه صغيره ديال الملحه، حساب معلقه كبيره عامره مزيان ديال الخميره ديال الخبز. ولا درتو هاد القراشل هادو في الحال سخون غادي تنقصوا من الكميه ديال الخميره. غادا نزيد نص كاس ديال المزهر، ومن الاحسن المزهر خدموا بهذا اللي كيكون في القرعه ديال البلاستيك، كيكون المذاق ديالو زوين احسن من الاخر اللي كيكون في القرعه ديال الزاج. ديك الخضره بالاخص كتكون خايبه. عندي هنايا النافع وحبه حلاوه مخلطين وغير خضرين ومحمرين، ما حتى شي حاجه، كيف ما درت معلقه ونص. وسر من الاسرار ديال النجاح ديال القرص الا كان عندكم بحال هكا الرايب البلدي، الحليب ديال العبار كتخليوه بحال هكا، كتغطيوه في واحد الاناء وكتخليوه كيبات ليله اولا جوجات على حساب الحليب وصافي وكيروب. انا عندي هنايا تقريبا نص ايطرو اولا 400 مليلتر ديال الحليب، غطيتهم في هذا الغراف هذا وخليتهم حتى رابوا، وغادا نعجن بهم. غير ما تكونوش دايرهم في الثلاجه باش ما تعطلش لكم الخميره. صافي من بعد زدت ساشيه ديال الخميره ديال الحلوى، كتبقى اختياريه، اللي بغات تضيفها تضيفها، اللي ما بغاتش ماشي مشكل. صافي غادا ناخذ وغادا نجمع العجينه ديالي. هنايا كيف ما كتشوفوا جاتني مطلوقه بزاف، حيت كبيت هذاك الحليب اللي رايب في مره واحده. نتوما ديروا غير القياس. المهم دابا هنايا غادا نزيد كاس ديال الدقيق، وبالنسبه للمقادير غادا نخليهم لكم مكتوبين في الاخر ديال الفيديو. صافي زدت النص وغادا نعاود نزيد النص الاخر. هاد العجينه ديال هاد القراشل هادو ما غاديش نديروها مجموعه، غادي نديروها بحال الشكل ديال العجينه ديال الشيار. غادا نخليها مطلوقه. صافي زدت هذاك الكاس ديال الدقيق، يعني عندنا هنايا في المجموع ديال الدقيق 600 غرام ديال الدقيق. هانتوما القوام ديال العجينه كيفاش كيبقى مطلوق وكيتلصق في الايدين. كيجيو بهاد الطريقه هذه، كيجيو خفاف وزوينين. صافي عندي قراشل وحدين اخرين حاطاهم في القناه، غادا نخلي لكم الروابط ديالهم في صندوق الوصف، كل وحده في شكل وكل وحده المقادير ديالها. عندي وحدين بالروز غادي نخلي لكم حتى هما الرابط ديالهم، صراحه كيجيو زوينين. صافي من بعد هنايا ما دلكتها ما حتى شي حاجه العجينه، غير جمعتها مزيان. صافي دهنتها بشويه ديال الزيت من الجناب باش تخمر لينا بالزربه وما تسقش لنا بزاف في الطنجره. غطيتها، وهنايا كيف ما كتشوفوا شعلت البوطه ودرتها مهيله وحطيت فوقها هاد الحديده هذه اللي كنفرشوها للطاجين. وغادا نحط فوقها الطنجره تقريبا حد بين 20 و 30 ثانيه، غير كنحسوا بالطنجره ديالنا سخنات. صافي وكنطفيو عليها. هاد الطريقه هذه راه العجينه ديالنا بحال هكا ديال القرص اولا حتى العجينه العاديه اللي كنتو باغيين تصايبوا شي مطلوع اولا شي مخيمرات ولا الخبز، ديروا هاد الطريقه راه بالزربه كتخمر. صافي غطيتها في ديك المانطه تقريبا 5 دقائق، كانت خامره. هانتوما كيف ما قلت لكم دابا في الحال بارد كتعطل لينا العجينه في الخميره. صافي هنايا خديت اللاطه اللي غادا نطيب فيها، فرشت فيها الورق ديال الزبده. وبحال اللي كنقول لكم ديما من الاحسن الحاجه اللي كانوا غادي ندهنوها بالصفار ديال البيض، من الاحسن نفرشوا الورق ديال الطهي في اللاطه باش ما تلصقش لينا. صافي دهنت ايديا بشويه ديال الزيت حيت العجينه كتلصق، غير كميه قليله. صافي غادا نشكلهم كويرات. انا درت الحجم متوسط، شويه كبير ولكن ما صغيرش بزاف وما كبيرش عاوتاني بزاف فوق القياس. وانتم كيبقى لكم الاختيار، بغيتو الحجم اللي بغيتوه ديروه. صافي بالنسبه لي انا خرجت لي تقريبا 15 قريصه، ها هما. ها الاخرين درتهم في هاد اللاطه هذه، وخليو بيناتهم شويه ديال لي سباس باش يلقاو فين يخمروا. انا هاد اللاطه هذه الصراحه شويه جاو مزاحمين،
من بعد ما غادي يخمروا غادي يتضاعف الحجم ديالهم وغادي يتلاصقوا. نتوما حاولوا تخليو اتساع اكثر. صافي بسطتهم غير واحد شويه ماشي بزاف، درت شويه ديال الزيت في صباعي وبسطت بيه. واللي بغيت نقول لكم الا جات على خاطركم الا وصلتوا معايا حتى لهاد المقطع هذا، نتمنى تخليو ليا لايك والتعليق ديالكم والاراء ديالكم حيت كيهموني بزاف. بفضل اللايكات والتعليقات ديالكم راه الفيديو كيطلع وكيشوفوه ناس كثر. الله يجازيكم بخير ويفرحكم. صافي داك الصفار ديال البيضه اللي خليت راني زدت فيه حسب معلقه ديال الحليب والراس ديال المعلقه، تقريبا ربع ديال المعلقه ديال قهوه سريعه الذوبان. غادا ندهنهم من الوجه ديالهم. الوقت اللي نكونوا ندهنوهم نحاولوا ندهنوا حتى الجناب، ما ندهنوش غير الوجه صافي باش كيجينا الشكل ديال القراش الزوين. من بعد كيجيو واخدين اللون كلهم بحال الفوق بحال التحت ديالهم بحال الجناب. صافي من بعد ما دهنتهم كاملين، انا دهنتهم جوج ديال المرات، دهنتهم وعاودتهم رشيت عليهم شويه ديال الزنجلان من الفوق. صافي هنايا انا دخلتهم الفران، شعلته سخان غير واحد شويه وطفيته. صافي وغادا ندخلهم باش بالزربه كيخمروا لينا. كيف ما قلت لكم القراش اللي كيبغيو يخمروا مزيان ودابا البرد كيتعطلوا بهذه الطريقه هذه كنكونوا تقريبا انا هنايا في ما كاملاش نص ساعه كانوا خامرين وطيبين وكل شيء. صافي هنايا بعد ما خمروا مزيان عاد شعلت عليهم الفران، شعلت غير لتحت على عافيه متوسطه بحال اللي باغيين نطيبوا الخبز. نتوما كل وحده كتعرف الفران ديالها. انا كيف ما كنقول لكم ديما هذا الفران عندي كيسخن بزاف وبالزربه كيسخن، كندير غير عافيه متوسطه باش يطيبوا لنا مزيان وما تخطفوش لنا من على برا ويبقاو لنا من الداخل ما طيبينش. صافي هنايا بعد ما خداو اللون مزيان من التحت ومن الجناب، ها نتوما راهم طابوا من التحت وكيكونوا نشفوا حتى من الداخل. عاد شعلت عليهم من الفوق باش كياخذوا اللون من الوجه ديالهم. انتما هنايا بعد ما طابوا كنخرجوهم من الفران مباشره، كنغطيهم بشي زيف اولا شي مانطه رقيقه اللي كنغطيو بها الخبز باش كيرجع فيهم داك الصهد ديالهم. هنايا بعد ما بردوا هانتوما انا غادا نقسم معكم وحده. كيف ما شفتوا كيجيو مفشفشين وكيجيو خفاف والمذاق ديالهم كيجي لذيذ بزاف. ما نعاودش لكم شحال كيجيو لذاذ، بالاخص الا درتوهم بالحليب اللي رايب. بالنسبه لي متوفرش عندها الحليب رايب غادا تاخذ وغادا دير غير الحليب عادي، حتى هما راه كيجيو زوينين غير هما بالحليب رايب. كيسرع ليهم حتى المده ديال الاختمار بالزربه كيخمروا، زائد الطرق اللي وريتكم باش تخمر لكم العجينه بالزربه. هنايا واخا يكون الحال بارد شحال ما كان بارد بالزربه كيخمروا. صافي شفتوهم شحال كيجيو خفاف ومفشفشين، غير جربوهم وجربوهم بهذه الطريقه هذه. انا متاكده غادي يعجبوكم وغادي يعجبوا وليداتكم. تصاوبوهم اليوم بحال هكا يديهم معاهم الكوتي او دار الفطور ديال الصباح ولا الكوتي ديال العشيه. شكرا لكم بزاف على الدعم والتشجيع ديالكم، والى اللقاء ان شاء الله في فيديو جديد.